هعرض لك النهاردة أجمل لوحات خداع بصري في المتاحف الأوروبية. أول لوحة تحس كده إن لاعب الكاراتيه زي ما يكون فعلا طالع بره الصورة، وحتى كمان الست اللي في المتحف مندمجة قوي مع اللوحة. واحدة يابانية حبت تتصور جنب لوحة الشيف بالمنظر ده، قعدت على الأرض وباينة فعلا زي ما تكون بتاكل من إيده. أما الأخين دول فبيحبوا عالم البحار، وعلشان كده اختاروا رسم ثلاثية الأبعاد لسمك البرانا المفترس. بصراحة المتحف ده روعة. أنا عن نفسي عجبني جدا الفن والإبداع الموجود في المكان ده. الست الصينية دي بتعشق جو المغامرات والخيال العلمي، وعشان كده اتصورت قدام لوحة القرش وتحس إن هو فعلا بياكلها. ممكن أسيب لك كل صورة كام ثانية كده علشان تركز فيها. بصراحة افتكرت إن الطفل ده حقيقي زي الناس اللي قبله، لكن في الواقع كل اللي انت شايفه ده رسمة كبيرة على الحيطة بما فيهم الولد طبعا. اللوحة دي كمان نفس الفكرة بالظبط. البنت اللي في الصورة مجرد رسمة هي والديناصور اللي بتشد من رقبته. البنت الصغيرة هنا حقيقية، حاطة ايديها على الحيطة او الرسمة وتحس كده انها طلعت الاسفلت بره الصورة. لما تسرح مع الصور دي هتحس انك عايش الخيال معاهم. دي بقى ست كورية متصورة جنب الزرافة وساندة ايديها على ازازة المية وكأنها بتشرب الزرافة بالظبط، وحتى كمان الحيوانات اللي في الصورة بتبص عليهم. وبعد كده وقفت جنب لوحة البغبغانات وتصورت معاهم. انتظر جزئين كمان من المتحف ده. لو عجبك الفيديو ادعمني بلايك واشترك في القناة وتابع كل جديد انا بقدمه، وما تنساش اهم حاجة رأيك في التعليقات. سلام.